غنلي بك سليمان شوية. اودي شوية وصافي، ما كاين شي. خلصك ولا والو؟ هاد الساعة ما شفت والو، 3 شهور باقي ما تخلص. 3 شهور، الهضرة بقات لها يومين. وياه، اسكت اسكت اسكت. خرج وباع. بغيت نسولك. يصدرك. انت كيدير حل بهيمو؟ ايوا السوق مزيان، غادي مزيان، الخير موجود. ها هو الغلا اخويا، الغلا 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 الغلا. هيا راه الحاج سليمان يتبرى مني. علاش؟ علال قال لك سيدي الحوليات ديالك كيجيو غادي تيجيو يدخلوا لي الكوري. ايوا صافي، حتى لا جا ماشي غيبقى يحرش فيك، يقول لك اللي جا ربطها، حتى اللي جا رد على وجه. اما عندك واحد الحوليه واحد المقرطق راه باسله بزاف. هذيك اخويا راه شيطان من العام اللي فات. راه باسله، واش عارف راسها ما ذبحتش العام اللي فات دايرة فيها قرون. اسمع شنو قال لي هذيك الحوليه. العام اللي فات ما تباعتش هذيك المقرطه، ما بغاوش، ما دايزاش العيب. قبيحة هذيك، راه كيحشم منك اودي علال وصافي. ما دايزاش العيب. انت ما تعرفش هذا الشيء، وقال اول عام غيجيب. انا اول عام جيت نخدم في هذا الشيء. قلت لك هذيك المقرطه وليدي العام اللي فات شاطت، شافت الحواله ذبحوا قدامها، بقاو ياكلوا ياكلوا. هذا العام جمعت راسها الريجيم. تعرف راسها غتذبح الذبح. عاقت وكتحرش في الحوليات الاخرين، تشوفهم ياكلوا تضحك عليهم، تيقولوا لا. حول الحوليات ديال الحاج سليمان شي حوليات اخرين جات عندهم وكاع حرشتهم، قالت لهم وجدوا راسكم هذا العام راه جنوي كاين. راه شوف فيها واحد نبعي وتتم غادا الزرع تعيط لها تشوفك بحال ما تشوف. اودي راه كنحشم منك وصافي، انا راه كون جات عليا راه ندوز عليها. ما تدوز عليها ما والو، الله يرضي عليك اولدي. وهاد الحاج سليمان جمع راسك معاه، بقات يومين ديال العيد راه غايبيع. راه شحال من واحد داز في هاد الفيرما هنايا. انت اش كتقول؟ عدو والله وليدي، والطعيمه اللي بيناتنا تيقول معايا سالي سالي، واحد شوية تيبداو يشد نقطع عليك، تيعطيهم شي جديد صغير ب 14000 ولا 16000، يقول ما لا سيروا هذا هو خلاصكم. حاولوا بغا يعطينا واحد الحوليه عمياء. وانت راه قرضه، هو راه تيشوف ما تيقد يهضر معاه حتى واحد. عورة والله لا عطاك العورة. ياك ركب لها عين من هنا وسير مان. وبالي واحد المشكل كنشوفوه انا ملي كنكون خدام كنعلم البهيم. واحد الكينه كنلقاها تما كيديرها لهم ما عرفتش ديالاش، ومن يومين 3 ايام تيبان لك الخروف غلاط تبارك الله وسمن. الشيخ وبدا يتقلد على تقليدي هنا، لا كاين على السيكاليم والشعير والفارينه، تيعطي مدردك اوليدي. شنو هي؟ ديال العيالات. حتى ديك كيديروا العيالات كيوكلهم. لا ولاو دابا الله عليه، ولاو دابا بحال شي خطراك الزبل. واكثر من شي خطراك صايتبلبطوا والحلف، اصلا هو عسكري واخا يحلف. واحد الحاجة اخرى كنشوفها. انا شحال مرة كنعطي العلف للبهيم وواحد الحولي عاق. عاق؟ ملي كنحط ليه العلف كيهرب. كيهرب، ما كيبغيش ياكل. ما كيبغيش ياكل، ما يرضاش ياكل دردك اوليدي هذاك، مالو غيولي بحال شي خطراك. ونفس هو هذاك الحولي. نفس وليدي. دابا حنا خفاتنا نكون عندنا الفيرما ونكونوا مخدمينك عندنا ونكونوا حنا لاباس علينا، راه حيت تنعلفوا ولدي بنيتنا وتنعطوا العلف نقي، ما عمري الله هذاك الشيء كتشيط لك شي بركة ولا ما ديال الله. دابا راه جاب شي حواله بني مسكين. راه ما نقولش تبارك الله. شي فيرما بني مسكين. شراها؟ جابوهم عاوتاني هنا. جابوهم بلبطين شوية. راه جابوا من هاد الجهة عندنا ميته ما كتعرف لا دم دينيين. ودي شنقول لك، الله يسهل الله يسر وصافي. هذا العام اسي اعلان واحد يتفاهم، لا كانوا 5 الخوت في المحل ولا 6 يتفاهموا يشروا جمل ويشروا معاه ضحية صغيرة وياكلوا الحيمات ملاح. جمل؟ بقرة ولا تشاور ولا عرض. قلتي تجمل. تجمل راه دايز مال. ايوا جمل راه خاص شي واحد يكون بحال الحاج سليماني. يا ربي تباوريد هذا خي سمعت قنبول نايدوك. تباوريد راه عامر الموسم حدانا هنا. ديالاش هذا؟ الفانتازيه ديال الاحصائيات ديال دار السلام. حاولوا البارح جا قال لي هذوك عصات الحوليات راه باغيين نديهم، ما بغاش يقول لي فين غادي. باغيين يديهم ويشوفوا. وبقات في واحد الحوليه مسكينه بقات فيها ماع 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 ماع. راه يدي هذوك المعوقات. ودي مالك يا مالك. مالك. قالت يا ودي راه غادا شي موسم راه غادا نذبح تما. الحوليه قالت لك انا غادا. ما تهضرش معايا. كدير شي شوية المنشطات لا.